السلام عليكم ومرحبا بالجميع. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. دونك ان شاء الله تعالى غادي نبداو الدرس اولا الكور ديال لي بولينوم. فعندنا اكزرسيس يمكننا نسميوه دو بروميي دوغري او بيان ديال نيفو 1 اللي غادي نشوفوا لي راسين ديال واحد البولينوم، غادي نشوفوا لا ديفيزيون اونكليديان، غادي نشوفوا اون اوتر فوا لي راسين ديال لي بولينوم، غادي نشوفوا البرودوي ديال 3 بولينوم او بيان فاش كنفككوا هذيك بي دو اكس وكنكتبوها سو فورم دي بولينوم دو بروميي دوغري et on va résoudre واحد المعادله une équation ديال p de x égale 0. donc on commence inchallah تعالى par question 1. donc pour question 1 عندنا واش moins 2 et racine de p de x. هنا عندي p de x c'est-à-dire p en fonction ديال x. باش تكون moins 2 racine ديال p de x, premièrement il faut calculer p de moins 2 وخصها تكون كتساوي 0 باش تكون غاسين. دونك هادشي اللي غادي نديرو. عندنا بي ديال موان 2 شنو كتساوي؟ كتساوي موان 2 على بويسونس 3 موان 2 au carré plus 8 fois moins 2 plus 4. دونك هنا عندي موان 2 على بويسونس 3 هي موان 8 moins 2 au carré هي 4 8 fois moins 2 هي moins 16 plus 4. donc هادي كتعطينا 16 moins 4 moins 16 plus 4. donc la somme de deux nombres opposés كيعطينا 0. donc p de moins 2 égale 0, c'est-à-dire moins 2 est racine de p de x. فهمنا؟ يعني x plus 2 moins de moins 2 x plus 2 يعني p de x كتقسم اولا divise p de x. donc x plus 2 كتقسم p de x وهادشي اللي غادي نشوفوه في الكيستيون ديال la division euclidienne. donc pour la division euclidienne كنحطو هنا p de x وهنا كنحطو هذاك اللي غادي نقسمو عليه. فكنشوفو العدد الاولاني بحال هنايا عندي موان 2 x على بويسونس 3 غادي نشوف شحال فيها من x. donc نورمالمون فيها موان 2 x au carré. فاش غنضرب هاد العدد هنا غادي تعطيني كذلك موان 2 x à la puissance 3. وإلا ضربت هذا في هذا غادي يعطيني هي موان 4 x au carré. كنديرو بحال القسمه العاديه. هنا كندير الموان. دونك موان 2 x à la puissance 3 ياك موان c'est-à-dire plus 2 x à la puissance 3 كتعطينا 0. هنا عندي موان اكس او كاري موان ديال الموان دونك غادي تولي بلوس فغادي تكون موان اكس او كاري بلوس 4 اكس او كاري دونك هي 3 اكس او كاري. دابا غادي نهبط ل 8 اكس. هنا عندي 3 اكس او كاري الا قسمتها على اكس غادي تعطيني 3 اكس. دونك نفس الشيء دونك هي 3x au carré 2 fois 3x هي plus 6x ياك. هنا كنديرو الموان دونك 3x au carré moins 3x au carré هي 0 8x moins 6x دونك غادي تعطيني هي 2x plus 4. 2x شحال فيها من x فيها جوج دونك غادي تكون 2 فوا x هي 2x وجوج في جوج هي 4 بلس 4 مع الموان اللي كتكون هنايا دونك غادي تعطيني 0 بمعنى ان p de x كتساوي x plus 2 moins 2x au carré
plus 3x plus 2. وهذه هي Q de x tel que Q de x égale moins 2x au carré plus 3x plus 2. Voilà la division euclidienne d'ILP de x sur x plus 2. Donc, خرجتنا P de x هي x plus 2 fois moins 2x au carré plus 3x plus 2. واعتبرنا هذه هي البولينوم K de x. Donc, on va montrer que moins 1 demi racine ديال P de x بحال قبيله. يعني غادي نحسب Q ديال اش؟ ديال moins 1 demi. شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا moins 2 moins 1 demi au carré plus 3 moins 1 demi plus 2. Donc, هذه هي moins 2 1 sur 4 moins 3 sur 2 plus 2. Donc, بالحساب تعطينا moins 2 sur 4 donc هي moins 1 demi moins 3 sur 2 plus 2. هنا يكفي انني نوحد المقام. غتعطيني moins 1 هذه الا حسبتها هي moins 4 sur 2 moins 4 sur 2 donc هي moins 2 plus 2 égale 0. Donc Q ديال moins 1 demi égale 0, c'est-à-dire moins 1 demi racine de Q de x. بمعنى ان Q de x كتكتب على شكل x moins ديال moins donc plus 1 demi فواحد البولينوم اللي يمكن لي نسميها مثلا K de x. وباش نلقى هاد K de x خاصني ندير لا ديفيزيون اوكليديان او بيان غادي نفكك هاد K de x نحيد منها x plus 1 demi. دونك باش نديتيرميني K de x يمكن لي ندير لا ديفيزيون اوكليديان ديال K de x. فغادي تكون هي moins 2x au carré plus 3x plus 2 غادي نقسمها على x plus 1 demi. كنكرروها كل مره ديفيزيون اوكليديان باش نولفوها. دونك هنا غادي تعطيني هي moins 2x الا ضربتها في x هي moins 2x au carré وهنا moins 2x fois 1 demi donc هي moins 1 moins x. بطبيعة الحال هنا moins شنو غتعطيني؟ هنا غتعطيني 0 و 3x moins moins هي plus donc 3x plus x هي 4 x ونهبط 2 donc غتولي plus 2. pour x غادي تكون 4x شحال فيها من x فيها 4 ياك فغادي تكون 4x و 4 fois 1 demi هي 2 مع الموان اللي كتكون هنا دونك غادي تعطيني 0. دونك يمكن لي نكتب ك دو x كتساوي x plus 1 demi fois moins 2x plus 4. دونك لما خرجت كادو اكس دابا غادي نجاوب على الكيستيون الاخراني اولا 3 كيستيون 4 باردون اللي هو انني غادي نكتب بي دو اكس سو فورم ديال برودوي ديال دي بولينوم دو بروميير دوغري. فعندي بي دو اكس كتساوي اكس بلس 2 و في كادو اكس او كادو اكس هي هادي دونك اكس بلس 1 دومي moins 2x plus 4 وهكذا خرجت لي بي دو اكس هي برودوي 1 2 3 دونك 3 بولينوم دو بروميير دوغري. بالنسبه ليكزرسيس الاخراني اكزرسيس 5 عندنا اون ديدوير لي سوليوشن ديال اش ديال ليكواسيون ديال بي دو اكس ايكال 0. دونك حنا ما غنمشيوش نخدموا بي دو اكس الفوقانيه اللي خدمنا بها سو فورم ديال بولينوم ولكن غادي نخدموا بهذه اللي هي برودوي ديال 3 ديال لي بولينوم
دو بروميير دوغري لي زيكواسيون اللي كنعرفو مزيان اننا نحلوهم. فغادي تكون هي x بلس 2 fois x plus 1 demi fois moins 2x plus 4 égale 0. دونك هادي فوا هادي فوا هادي. دونك البرودوي كيعطينا اما هادي كتساوي صفر واما هادي كتساوي صفر واما هادي كتساوي صفر. هادو ديجا مخرجين، هما اللي خرجناهم سو فورم ديال لي غاسين. فعندي x بلس 2 كتساوي 0 ou bien x plus 1 demi égale 0 ou bien moins 2x plus 4 égale 0. هنا غادي تكون x égale moins 2 هذا الغسيل الاولاني ou bien x égale moins 1 demi هذا الدوزيام ou bien غادي تكون x كتساوي moins 4 sur moins 2 هي 2. دونك لونسومبل ديال لي سوليوشن ديال هاد البولينوم هادي شنو غادي يكون؟ غادي نبداو من الصغير للكبير. فغادي تكون موان 2 موان 1 دومي 2. دونك على هاد الشكل هذا كنخرجوا هاد لي زيكواسيون هادي. دونك شكرا على المتابعه ديالكم والسلام عليكم.